للاسبوع الثاني على التوالي في عندي فكره يتعداو لي كانديدا باش يقدموا ليتود دو مارشي نتاعهم اللي حضروا عليها في الفورماسيون اللي تنظمت في ام اس بي ميديتيرينيان سكول اوف بزنس. مشكورين نوتر بارتنير اللي نظم لهم الفورماسيون هذيا باشراف مدام امال سفار لا بروف يونيفرسيتير دو ماركتينغ. الاسبوع هذايا باش يتعداو الفوج الثاني نتاع لي كانديدا على اكسبريس اف ام. في عندي فكره كالعاده برعايه تونيزي تيليكوم انتربريز اللي بدات معنا وباش تكمل معنا. في عندي فكره حتى لشهر نوفمبر ان شاء الله وين باش نكرموا ان غانيون واحد برك وفكره برك هي اللي باش تربح وتتمتع بالاحاطه وتتمتع ببريم باهيه وتتمتع برشا ديزافونتاج اخرين. اليوم باش نستقبلوا دفعه جديده من لي كانديدا اللي باش يتعداو قدام لي ممبر دو جوري باش يحاولوا يقنعوهم بالليتود دو مارشي اللي خدموها مع لي كوتش نتاعهم ان شاء الله يكونوا في المستوى. وباش نمشيو تو سويت لو بروميير كانديدا. من بعد أكثر من 3 شهور هو يقدم في فكرته بالكلام، منتصر جاب الأول مرة ماكيت وعمل ديمونستراسيون تاع الخدمة اللي باش يوفرها قدام لي ممبر دو جوري. تنجموا نتوما زاده تشوفوا الديمونستراسيون هذه في الفيديو نتاع البرايم على الموقع عندي فكرة بونتين. أول كانديدا باش نستقبلوه لليوم في عندي فكرة هو أصغر كانديدا عمره 19 سنة برك من ولاية نابل. منتصر زقد حضر لي سيمينار دو فورماسيون الكل وريناه كيفاش يعمل. اليوم حضر ايتود دو مارشي مع الكوتش نتاعو وحضر خدمه مزيانه باش يقدمها قدام لي ممبر دو جوري وحضر لهم حتى ماكيت تاع البروجي نتاعو. هذا كل باش نشوفوه تو سويت مع منتصر زقد. باهي منتصر تو بو كومونسي الديمونستراسيون تاعك. باهي باش تعمل ابيل انت توا السيستم تاعك فما نومرو اونريجستري معناها واضح. باهي دونك هنا عندنا الباب قاعد يتحل مزيان المينياتور. باهي توا لا قاعد الباب محلول. شو معناها الباب لهنا باش يعاود يعمل لك ان دوزيام سينيال يقول لك راهو سي كونفيرمي. فوالا دونك سي كونفيرمي الباب يتحل. فوالا دونك لابيل واضح لهنا التليفون ينقص. فوالا سي جوست ان سينيال. باش نعاودو نسكرو الباب توا. سي ان دوزيام ابيل. ان دوزيام ابيل اون كور. كيف ما عندك سولد في تليفونك سؤال. Non, c'est un appel. Voilà, donc tu as le bébé تسكر ويعاود يرجع لك un deuxième signal يقول لك راه الباب كونفيرمي تسكر. التكوين والكوتشينج عمل مفعوله. منتصر كان واثق من روحه وهذا ظهر في صوته من النقاش اللي صار بينه وبين لي ممبر دو جوري. توا لازم ياخذ بنصيحتهم ويركز على تطوير المنتوج اكثر من البيعان اللي نجموا يتلهوا به المروجين. دونك المره هذه خدمنا على ليتود دي مارشي. بدينا بالسوغمونطاسيون. قسمنا المشروع نتاعنا لزوز حاجات. اول حاجه اللي فيها كوبروبريتي تتمثل في الشركات والعمارات والوتلة اللي يستعملوا أكثر من تيليكوموند واحدة. يعني يتوجهوا يتعاملوا معنا أكثر خاطر مش يطلبوا بليزير تيليكوموند 10 15 كل يوتيل قديش فيه. والبروبريتي اللي هي اتيليزاتور عادي في داره يستعمل كوموند ولا اثنين ما يساعدوش يشري سيستم تاعنا خاطر اغلى شويه من التليكوموند كي تكون هي فيها واحده ولا اثنين. والحاجه الثالثه لي سيستيم اللي باش يخدموا ا ديستونس كبيره اوبليغاتوارمون باش يخدموا بالبروجي نتاعنا احنا خاطر التليكوموند ما توفر لهمش الخدمه هذه. والحاجه الثانيه مربوطه باليوتيليزاسيون قسمناها زاد اليونيفرسال. السيستم تاعنا باش يخدم برشا سيستمات بنفس تليفون واحد. يعني انا مثال عندي بورت جراج لامب موتور نتحكم فيهم بتليفون واحد. واني يوتيليزاسيون كل سيستم يتطلب ان سول كوموند. كل سيستم ان سول كوموند اللي عنده اكثر من سيستم باش يساعدوا البروجي نتاعنا اكثر. واللي عنده سيستم واحد ديريكتومون باش يتوجه للتليكوموند يساعدوا تليكوموند واحده هكا. ميرسي بوكو منتصر. واضحه ديمونستراسيون عملت ليتود دو مارشي نتاعك باش نخليك قدام لي ممبر دو جوري. دونك نبداو بك انت سي مهدي. شنو قولك في ليتود دو مارشي اي لا بريزونطاسيون تاع منتصر لي؟ والله ليتود دو مارشي بون وضح مليح السيبل نتاعو معناها من الاول ونوزا اكسبليكي من بعد معناها استراتيجي برايسينغ. مي لو بوين ذاك ما فهمتوش انا معناها لافونتاج اللي ما فماش ان كو بار كوموند. دونك تقول لي 150 220 سيستم كامل.
Mais comparativement à un système classique, قد ايه كو فيكس وقد ايه كو باغ انا تيليكوموند. عندي افونتاج كبير للسيستم نتاعي. انا كي نشري سيستم نتاع تيليكوموند 180 دينار ريسبتور ان تيليكوموند اون سول تيليكوموند، باش نزيد ان دوزيام تيليكوموند نزيد 50 دينار، تروازيام 50 دينار. مثال واحد يحب 10 ولا 15 في اوتيل ولا عماره، كل مره مش يزيد 50 دينار. مي السيستم نتاعي انا كي نركبه ب 220 دينار تهز 550 ليتيليزاتور، والمستعمل نتاع الباب هو اللي مش يزيد نوامر، هو اللي مش ينقص. والتليكوموند يلزم بروغرامير وشكون تكنيسيان يعني باش يركب له تليكوموند، وحتى تضيع التليكوموند يلزم يمشي تكنيسيان باش يفسخ التليكوموند. واحنا السيستم هذا 550 ليتيليزاتور على الباب هذاك، و تو سامبلومون باش يفسخ نمره مش يزيد نمره، مش حكايه كبيره برشا. كيف ما منتصر محمد امين جاب هو زاد معاه ماكيت وضح بها فكرته، وحتى ولو ما خدمش مع الكوتش نتاعو عمل دراسه نتاع سوق محترمه، اما لازم توا يعمقها وياخذ بعين الاعتبار راي لي ممبر دو جوري باش يوصل يحقق الحلم نتاعو. بعد ما تفرجنا في الديمونستراسيون نتاع منتصر زقد اللي هكا المره هذه حسيناه كسح راسه شويه، اما يلزم يتعلم يسمع كلام لي ممبر دو جوري ويسمع كلام العباد اللي اكثر منه عندها اكسبيريونس والناس اللي تنصح فيه للخير، اللي هو خاطر مش كل واحد انفونتور ينجم يكون انتربرونور وينجم يكون هو المانجر نتاع المشروع وهو اللي يبيع هو اللي يعمل كل شيء. كل واحد يلزمه يل سو فوكاليز على التاش اللي يعرف يعملها لو ميو في المشروع نتاعو. باش نستقبلوا كانديدا ثاني بهر لي ممبر دو جوري من اللي جاي باش بالباسيون نتاعو بالانتوزيازم نتاعو وبالحماس نتاعو كي يحكي على المشروع. المشروع نتاعو هو فير اون ايكول بور ابروندر لي ميتيي دو سيرك في تونس. نستقبلوا لو كانديدا محمد امين بن طاهر. مرحبا بكم في سيرك جوكر اللي هو لونيفير ديماجيناسيون اي دي ريف. احنا كايكيب سيرك دو جوكر قررنا باش احنا نخدموا في صفاقس. دونك بما انتم تعرفوا ان المجال الترفيه في صفاقس هو مجال كبير ويحتوي على بوكو دو سيغمون. خدمنا على لي سيغمون وحاولنا ان احنا نعرفوهم، فما ترفيه للاطفال، ترفيه للشباب، وترفيه للشيوخ، وترفيه زاد للتروازيام اج اللي هما الشيوخ. دونك احنا قررنا باش يكون الترافاي نتاعنا كونسونطري، باش نخدموا بطريقه كونسونطري. هذاك علاش خممنا باش نختاروا سيغمون واحد اللي احنا نخدموا عليه، اللي هما الصغيرات اللي باش يكون اعمارهم من 4 سنين حتى ل 12 سنه. والصغيرات هذوما اللي احنا نعرفوا اللي هما موجودين في رياض الاطفال وفي المدارس، اللي هو باش يكون السيبل نتاعنا. دونك عملنا احنا اون ايتود على حسب السنه الدراسيه نتاع مناول، وشفنا لانه احنا في صفاقس تقريبا عندنا تقريبا 263 مدرسه اللي احنا ما احناش نجموا نخدموا على صفاقس الكل. دونك قررنا باش نخدموا على صفاقس الكبرى اللي فيها تقريبا 75 مدرسه عموميه و11 مدرسه خاصه، اللي تقريبا في كل مدرسه فما 250 تلميذ. وبالنسبه لرياض الاطفال والحضانات اللي موجودين عندنا تقريبا 430 مدرسه اللي فيهم 50 تلميذ في كل مدرسه. الصغير هذوما الناس مشينا حكينا معاهم، حاولنا نحكيو مع اكثر معناتها الناس، خرجنا للشارع وحكينا معاهم. دونك سالناهم قداش تنجموا انتم تدفعوا باش تتفرجوا على صغيراتكم؟ قالوا نجموا ندفعوا ما بين 20 دينار و40 دينار في الشهر تقريبا. احنا خممنا قلنا باش كيفاش نجموا نعمل بوزيسيونمون نتاع في السوق. ما حبيناش نكونوا احنا جوست اسباس دو لوازير باش نفرهدوا على الصغيرات هكا، حبينا نكونوا اسباس دو لوازير يفرهد على الصغيرات ويكونهم في نفس الوقت. هذاك علاش باش نكونوا بوزيسيوني في لي اسباس دو لوازير اللي تنجم تفرهد على الصغيرات وتكونوا كما انا كنت نقول لكم. اخترنا باش احنا الصغار اللي باش تكون موجوده بحذانا هما باش يكونوا نحاولوا نردوهم اطفال مبدعين، اطفال اللي تكون عندهم كرياتيفيتي ينجموا يواجهوا المجتمع نتاعهم. نحيوا لهم الخوف ونقوي لهم العزيمه نتاعهم باش هما ينجموا يحققوا الحاجات هذوما الكل. وبيان سور هذا الكل باش يكون هذا كان ترافاي ديكيب اللي احنا باش تكون ليكيب نتاعنا معناتها فيها ناس مختصين في الطفوله وناس من ليكول دو سيرك، وزاده بطريقه بيداغوجيه معناتها بيداغوجيكمون باش نجموا نوصلوا المعلومات هذه للصغار. وحاجه اخرى اخترنا انه الاسباس نتاعنا باش يكون فيه بوكو دو كولور كيما تشوفوا اللوغو اللي موجود قدامكم هنا بوغ اتيري لاتونسيون تاع الصغيرات، وزاده باش نخدموا على لي كولور هذوكم في الخدمه نتاعنا. وحاجه اخرى زاد الاسباس نتاعنا باش يكون اسباس قريب للناس الكل. دونك اون فالويي ان اسباس اللي هو باش يكون موجود في وسط البلاد، قريب للعائلات وقريب للناس هذوما. اي هذايا شنو ساعه البواطه؟ خلينا نفهموا الصندوق هذايا شنو، خاطر الايامات هذايا صنادق لا الصندوق هذاك جوست في وسطو اون ماكيت معناتها للكونسيبسيون نتاع لو سبيكتاكل دو. وريه لنا دونك هذايا صندوق فوالا. دونك فيه هذايا اللوغو نتاعك، اللوغو نتاعي نتاع ان شاء الله نتاع سوسيتي دو ديفيرتيسمون اللي باش تتعمل. باهي تفضل. هذايا شنو في وسطو؟ الصندوق. باش خليك انت تحلو. هذايا الصندوق
بوست وهذه اون ماكيت دو كوستيم اللي باش نخدموا بها في وسط السبيكتاكل اللي باش نحاولوا نعرفوا بها على السيرفيس نتاعنا وكذا. دونك هذه الماكيت في وسطها بوكو دي تروك اللي هما كل حاجه باش تعرف حاجه وباش نجموا زاد يعرفوا بها الصغار اكثر حاجه. عملنا ان يونيفير اللي هو باش يكون ديسپونيبل على ذمه الصغيرات هذوما اللي هو باش يصير في وسطه لو سبيكتاكل اللي هما باش يعرفوا به الاسباس نتاعنا وزاد ان ميم طون بالسبيكتاكل هذاك زاد هما باش يجيو في المدارس هذايا باش يصيروا في رياض الاطفال وفي المعارض والمهم باش احنا نعرفوا باللي سيرفيس نتاعنا فما دي كادو باش تعطوا للصغيرات باش يشاركوا وهما زاد باش يمسوا بديهم في وسط السبيكتاكل هذايا باش يمسوا لي بال لي ماسيو باش يدخلوا في الموند نتاع السيرك وهكاك نعطيهم فرصه نقربوا لهم الحاجه هذه اللي يحبوها او ميم طون كل واحد فيهم يتحصل على ان كادو. الكادو هذا اللي باش يخليه يعرف الاسباس وفما شكون منهم زاد نجم يتحصل على دي بيي باش يجيو الاسباس نتاعنا غراتويتمون ويجربوا. Wallahi, l'étude de marché, bon, on constate qu'il avance un petit peu. Il a ciblé donc projet MTAO. Il parle des jeunes de 4 à 12 ans. Bon, bah, tout de suite dans les aspects prix, etc. Ça m'a paru un peu prématuré. Il faut faire le raisonnement inverse. Je nous mets les investissements MTAO ou je nous mets les coûts d'exploitation MTAO, etc. pour arriver à fixer un prix par rapport à une capacité donc de clients. Et en même temps, فما حاجة لازمك تاخذها بعين الاعتبار سي كو لي زونفون دو 4 à 12 ans في سير الايام موجودين في المكتب دونك ما نجموش يكونوا عندك tous les jours de la semaine. Donc la capacité d'accueil نتاعك elle est forcément limitée. Donc pour finir, pour donner le point qui me semble intéressant, انت حكيت على des objectifs de développement personnel à travers les activités اللي باش تعملهم. Et je pense que c'est là-dessus qu'il faut travailler, que le cœur du projet, c'est ça. C'est comment ne pas passer simplement pour une activité de loisir, mais une activité à travers laquelle il y a un développement personnel de l'enfant. Et c'est ça qui, بالنسبة لي, هذه la partie essentielle du projet. مع لميا كلام أعضاء لجنة التحكيم ما يمشيش في النافخات زمرا. طمأنت سي مهدي على تبديل البرامج بمعلومات دقيقة وعملت سونداج كيف ما نصحتها مدام عايشة وهكا لميا قاعدة تقدم من مرحلة لمرحلة وتفرض في روحها في مسابقة عندي فكرة. لي بروجي على اختلافهم في عندي فكرة الكل يتعدوا بموديل واحد. l'étude de marché elle est valable pour tous les projets. Tout se vend حتى ولو les projets sociaux qui ont un aspect social لازمهم يكونوا زاد رونتابل ويدخلوا الفلوس. هذاك علاش لازمنا نعملوا لهم une étude de marché. le projet اللي باش نستقبلوه تاو بروجي سوسيال عرفتوه من اول ما بدات عندي فكره. لون دي كانديدا اللي اختاروهم لي ممبر دو جوري باش يكملوا معنا المغامره تحصلت على فورماسيون في الماركتينغ وكيفاش تعمل اون ايتود دو بروجي ولا اون ايتود دو مارشي بريسيزيمون. هذا اللي باش يقدموه اليوم قدام اعضاء لجنه التحكيم. نستقبلوا تو سويت لميا الشعال. Voilà, donc chaque famille en fait sont confrontées bien sûr à la rentrée scolaire. Ils n'ont pour chaque de prévoir soit un budget un peu élevé selon leurs moyens. Également, donc, ils n'ont pas la possibilité d'avoir une aide afin de subvenir au nécessaire à la scolarité. Sur 100 familles, j'ai recensé 44% ayant 3 enfants, dont leur budget moyen est de 100 à 150 dinars rien que pour les manuels scolaires. Je ne parle pas bien sûr des fournitures scolaires, cartables, études, tabliers, etc. 45% de ces familles les jettent, dont 32 qui préfèrent les donner même s'ils sont délabrés. Les 23% qui restent, en fait, les réutilisent, surtout les familles ayant plus de 5 enfants et qui sont au nombre de 20%. C'est ce que j'ai répertorié, bien entendu. Bon, peut-être un aperçu, ce qui donne un petit peu des chiffres. En plus, un chiffre qui était demandé la dernière fois, il y a un très important. Sur les manuels, total, une bonne centaine de manuels, combien ils sont obsolètes par rapport à l'année dernière? Est-ce que c'est 50, 20%? Toujours des manuels, il y a des mises à jour, des updates, des changements. En fait, un manuel est complètement obsolète, surtout un manuel scolaire, vous ne pouvez pas le revendre. Moi, j'ai un manuel d'exercice. Donc, vous supposez que 100% peut être revendu, que ce n'est pas le cas. Quel exemple, quel est le taux de manuels qui ont changé partiellement ou totalement par rapport à l'année dernière?
Est-ce que vous avez une idée ou c'est un chiffre très important pour J'ai comprendre après. toujours. فمكتوب حتى كل عام يتبدل. Ouais, voilà. Oui, Si effectivement. ces manuels tous changent pratiquement, 90% des manuels changent tous les ans, même une page, ça bloque tout l'idée de projet. tu باش vois. ترسي لك في ستوك تاع كتب في الدار ما تنجمش تبيعهم tout Et simplement. voilà. Là, ça ne Effectivement. se fait pas de vendre un manuel qui est même moins cher, qui même à 5%, il y a un problème, 5% sur le contenu de ce manuel. المرة هذه هبة ما قنعتش لي ممبر دو جوري رغم المجهود اللي عملته. خدمتها ما كانتش في مستوى الانتظارات متاعهم. دراسة السوق مهمة برشا يلزمها تتعمق فيها أكثر مع الكوتش متاعها. كانت تحب تلقى حظها في برنامج عندي فكرة. بين المشاريع اللي تعداو معنا برشا وبدينا بعد ما سمعنا 3 مشاريع مختلفة شوية كتب شوية هاي تك شوية سوسيال تو سويت شويه ماكله زاده خاطر وقيت يظل لي وقيت عشاء هو تو على فيسكو رانا نسجلوا كان العشيه دونك وقيت عشاء. خلينا نسمعوا شويه ماكله بلوتو مش نذوقوا شويه ماكله. المره هذه خساره هي الوحيده اللي ما جابتش ماكيت دونك اون اغي بريفيري افوار اون ماكيت تاع ماكله. هبه بالرحومه بور سون بروجي دو فابريكاسيون دو بلا سومي سورجولي. هبه تفضل. أنا pour commencer شفت قداش فما نومبر دو ريستورون اي اوتيل في تونس. لقيت 28500 في تونس الكل. parmi 28500 عندنا 5000 فاست فود و parmi ال 5000 باسكو انا باش نخدم على الجراند تونس دونك شفت في لي ريجيون سيبل نتاعي قداش ابوبري فما من فاست فود. لقيت aux alentours de 500. La cible كيفاش j'ai choisi qui utilise entre sauce et salade 10 à 30 kilos par jour. Donc la moyenne c'est 20 kilos par jour. عملت بعديك chiffre d'affaires prévisionnel et ça arrive à 1000 dinars par jour de vente comme chiffre d'affaires. Donc si je divise par prix unitaire par kilo qui est de 6 dinars, je trouve aux alentours de 160 kilos par jour de production et de vente. Là, une question, حضرت الفورماسيون ولا لا؟ ما حضرتش فورماسيون. كوتش ما bon, ça se voit le résultat. خاطر انت هنا عملت بروجيكسيون تاع شيف دافير كي اون بارتي صغيره من ليتود دو مارشي معناها ما خديتش من الاول l'analyse profonde, le marché, aller, l'avantage concurrentiel, ce qui existe. Il y a beaucoup de choses à faire à part une projection simple, 10-25 points de vente pour donner 160. De l'autre côté, le projet, ce que j'ai compris, industriel, les volumes à 160 kg par jour et 10 à 20 points de vente. Pour un projet industriel, je me demande est-ce que ça peut rentabiliser tout un projet industriel. J'ai l'impression que les chiffres هذاك يصير وقت نجم معناها le coût de production est linéaire. Mais un projet industriel, ça veut dire avec des coûts fixes. Il faut un minimum de quantité, maintenant je t'avais tard. Donc ça me paraît les quantités à revoir entièrement. On ne peut pas imaginer بالvolume هذا un projet. Sauf comme je t'aime l'atelier عندك في الدار وكل شيء manuel. Ça peut être envisageable. Mais sinon, autrement, c'est impossible. المتبارين مختلفين فيهم الفنان فيهم المخترع فيهم اللي قرا وفيهم اللي ما قراش فيهم اللي يخدم والبطال. وإذا لازمهم الكل يعملوا دراسة متاع منافسة ودراسة متاع سوق ودراسة متاع مردودية ما يلزمهمش يوليوا الكل فرد قالب. كل واحد فيهم عنده الخصوصية متاعه وهذيك اللي قنعوا بها لي ممبر دو جوري وهذيك اللي يلزمهم يحافظوا عليها. الديسكسيون والبريزونطاسيون نتاع هبه خلق ديسكسيون فات في وسط لي ممبر دو جوري تحل شويه حديث على الماكله زاد كانه هو زاد بروجي اندستريال ولا اكثر منه كو اغرو اليمونتير. مازلنا مانيش خارجين من الماكله فات باش نمشيو ناكلوا حاجه بنينه باش نسمعوا على حاجات بنينه وقيت عشاء دونك الناس الكل اللي تحكي توا كان على الماكله ان توكا باش نستقبلوا كانديدات ديما عودتنا انها تحكي على الماكله وعلى التقاليد وعلى التراديسيون نتاع البلاصه اللي تعيش فيها. سونيا رابح حضرت اتيود دو مارشي مع الكوتش نتاعها جيسبر وان شاء الله تكون خدمه باهيه تقنع بها لي ممبر دو جوري. نستقبلوا تو سويت سونيا رابح. بالنسبه لي انا pour les produits c'est un secteur بالنسبة للبرودوي متاعي أنا دردوجة c'est un اخترنا لها دردوجة دار الضيافة ميزون دوت فيها سيكتور توريزم كولتوريل ناتوريل لي بيزوان متاع لي بوتنسيال هما تعريف المنطقة اللي أنا فيها. عندنا مسرح يحكي على
التراث متاع المنطقة اللي هذيك، ودردوجة فيها كل ما هو تراديسيونيل. هذه بالنسبة للبرودوي. دردوجة سي تصفيه sur le besoin avec la terre agricole qui permettent des clients consommer. Donc المنتوج باش يكون consommer des produits du terroir. J'ai organisé des cours de cuisine. معناتها حاجة الإضافة اللي عندنا des cours de cuisine باش يشوفوا الحاجة التقليدية. معناتها الضيف وقت يجي ولا الزبون كي يجي باش يدخل معنا للكوجينة باش يطيب معنا باش يشوف شنو هما الحاجات اللي فما دي زاستوس زاد عندنا احنا غاديك مثلا كي ناكلوا حاجة حارة باش نحيوك الحرارة اللي في فمنا، كيف تقرصنا انساكت شنو الحاجة اللي نعملها. ميرسي بوكو سانيا، يعطيك الصحة. أنت عملت البريزونطاسيون تاعك، فما حاجة هذا اللي باش يوافقوني عليها لي ممبر دو جوري الكل، ما كاركش ظهرت لي أنت تقرا اي سورتو علاش استعملت الفرنسي. جو نسي با بوركو، أول مرة يظل تعملها سونيا ولاحظته يظل من لي برايم الكل ديما تحكي لنا بك الدارجة وسورتو باللهجة نتاعك تاع قربة محلاها. معناها علاش اليوم لا لونغ دو فولتير هكا عملت إيفي معاك؟ جو نسي با علاش. دونك خلي لي رومارك مش أنا، خلي لي ممبر دو جوري هما يعطيو لي رومارك. نبدأ بك أنت مدام عايشة. ما يسالش ما يهمش. سي فري كو شي داكور افيك فو معناتها تكلمت كيما عادتك، خاطر انت بدك تقول لازمني نكون ناتوريل. معناتها هذا الميساج اللي تحب تعدي. اي سي سكيل يفو ريستي فو ميم معناتها فوالا كيما انت. سا سي ان ديتاي بارابور على لا بوبليسيتي. ممكن يلزم ثم خدمه كبيره ياسر باش تعرف، وخاصه البرا، خاطر ليترونجي ممكن ثم مش كيما التونسي. قلنا لك احنا المره الاخرى ما يلزمكش تخمم انت شنو اللي تحب، يلزمك تخمم هو شنو اللي يحب وشنو هو الحاجه اللي ليترونجي، شنو هو الحاجه اللي تعجبه، شنو هي الحاجه اللي معناتها اللي تزيد له تضيف له حاجه وقت اللي باش يجي في الميزون دوت نتاعك يلقى روحه زادت له حاجه، ضافت له حاجه. المرة هذه إيناس ما قنعتش لي ممبر دو جوري، والأخطر هو إنهم حسوها عملت خطوات بالتوالي في المشروع متاعها. لازمها توا تدارك روحها في ساعة وتخدم مع الكوتش متاعها بالكدا باش تعمق دراسة السوق وتكمل معنا المسابقة. في عندي فكرة، فما دي بروجي تقدموا بالكدا، فما دي زيتود دو مارشي اليوم تقدموا بالكدا، والأسبوع اللي فات نحب نذكركم انكم تنجموا ديما تعملوا طلع على السيت نتاعنا عندي فكرة .tn باش نجموا تشوفوا لي كانديدا لي ديفيرونت فيديو لي برايم اي لي فورماسيون زاد اللي عاديوهم معنا على اكسبريس اف ام. نحن باش نكملوا ونستقبلوا كانديدات اخرى مشروعها ان شاء الله يكون مفوح بالزعفران، اما زعفران صحيح ما نعرفش عادي شنو تحب تنتج فو والا فغي سافران. دونك ايناس تبيني، ايناس اسيله سيليانا تموت على الفلاحه ومشروعها ديجا في الفلاحه البرودكسيون دو كارتام. نستقبلوا تو سويت ايناس التبيني. اولا ساعه بالنسبه للسيغمونتاسيون لي كونكورون اللي موجودين اللي باش نتعامل معاهم هما لي غون سورفاس ولي مارشي، هذوما اللي باش نتعامل معاهم. مع العلم انه الاستعمال الوطني في تونس يقدر بقيمه 10% من النسبه نتاع الشعب التونسي اللي يستعمل في لي فلورون كوم في حابيسري، و سيتادير 200,000 عائله، يعني 20 طن. كونسيرنون لي غران، لي غران ان هكتار يعطي 3000 كيلو. 3000 كيلو كهبت المارشي وصمت بالطبيعه وشفت نلقى انه 1 كيلو نتاع لي غران ب 4000، يعني باش تطلع على حسب 120 مليون. بريسيب ان هكتار ينجم يريح لك 120 مليون. أنا الحقيقة نحس فيه كأنك واخد الحقيقة ما قدمتش، معناها كنت مقنع أكثر في التدخلات السابقة. كأنك نسيت الحكاية، طولت عليك العهد. دابور ساعة لو بروجي كأني اكتشف فيه جديد، يعني ليزيتاسيون جو ريفيان با سور ليزيتاسيون، مي دابور الأرقام هذو منين جبتهم؟ كي تقول لي أنا كذا معناها قاعد تعطي في أرقام كأنهم دي زيفيدونس بالنسبة ليك أنت، لكن أنا ما شعرتش اللي سي با إلابوغي. دور الكوتش مهم برشا في عندي فكرة، خاطر يغطي النقص متاع الخبرة ولا متاع المعرفة اللي في المتباري، وخاصة في تحضير البزنس بلان ومختلف الدراسات اللازمة باش الواحد يعمل مشروعه. هذاك علاش كل مرة نأكدوا على أحمد وعلى كل المتبارين باش يتقابلوا ويتصلوا قد ما ينجموا باللي كوتش متاعهم اللي حاطينهم على ذمتهم مع شريكنا في عندي فكرة لاتوج. باش نكملوا مع لي كانديدا متاعنا اليوم في عندي فكرة. نذكركم انه تلقاو عندي فكرة كل نهار سبت من 10 ل 11:30 على اكسبريس اف ام، وكيف كيف الغديف على السيت متاعنا
www.عنديفكرة.tn. الكانديدا اللي باش جاي توا اللي باش يجي بحذنا كيف اليوم عندنا برشا ماكله لا محاله، لكن اليوم الماكله باش تكون مارين شويه فيش شويه قرنيت على شويه بولب على شويه قناريه زاده. دونك كالعاده مع احمد مديمغ اللي مشروعه هو الفابريكاسيون نتاع البولب وايضا لارتيشو. دونك برشا حاجات ابارامون باكشي ما تبدلتش السبيسياليتي نتاعو وقعدت كيما هي. باش نستقبلوا تو سويت احمد مديمغ. Pour mieux écouler le produit sur les marchés لازم نعملوا segmentation du marché هذايا. المارشي هذا نقسموه سو مارشي suivant des critères selon des critères. منهم الكريتير هذوما كريتير سوسيو ديموغرافيك اللي تمثل هي il s'agit des régions les habitudes alimentaires des régions. par exemple في الساحل الكونسوماسيون نتاع الاسكارغو والبولب موجوده في براتيكمون في لي بلا البلا نتاع الريجيون دي ساحل معناها. بالنسبه للتود دي بري لازمنا نعرفوا كيفاش معناها لازم نعمل لي مويان اونتر بويسك لو برودويات نتاعي البرودوي نتاعي الترو برودوي هما الاسكارغو البولب والارتيشو سيزوني والبري نتاعهم فاري او كور دي لاني وفما كونكورونس كبيره وفما دي فاريتي في لي برودوي هذوما. لازمني لي بري نتاعي يكون نلعب على لومبالاج دي برودوي ونلعب على بيسكو البرودوي نتاعي تراديسيونيل حاجه مخدومه باليدين. لازمني نعرف كيفاش نلعب على البريم تاع اللومبالاج خاطر ديجا الكونكورونس الموجوده كل هي في كيما قلنا قبل هي موجوده في الاسيد اسيتريك اللي موجود برشا عباد نجمش تكونسومي خاطر هو فيه اللي عندهم الناس اللي عندهم مشاكل صحيه. ميرسي احمد. دونك عملنا اناليز قلت لنا شنو لازمك تعمل باش تعمل اناليز معناها تحكي شنو لازمك تعمل ما عملتش فوالا. دونك ما عطيتناش لي شيفر. قلت لنا الحاجات يظل لي نخليهم المره الجايه. يظل لي سي مهدي المونك دو ترافاي افيك لو كوتش. هذا حاجه من الاسباب نتاع قله الخدمه مع الكوتش. على كل مش مشكل ان شاء الله اذا فما فرصه لاحقه تخدم بالكدا مع الكوتش نتاعك وركزوا بربي على الخدمه مع الكوتش. التحكم في الوقت مهم برشا كيف تشارك في مسابقة كيما عندي فكرة ولا كيف تقابل مستثمر ولا كليون. وكيف ما عندك ربع ساعة كيف ما عندك 30 ثانية تتأقلم مع الوضع وتقنع اللي مقابلك. ومع آخر كانديدا باش نكملوا معاه اليوم بعد ما تعداو لي كانديدا الكل نتاع الجمعة اللي فاتت والجمعة هذه لي كانديدا اللي قدموا ليتود دو مارشي نتاعهم بعد ما تلقاو فورماسيون في الام اس بي مع مدام امال سفار في تحضير ليتود دو مارشي. نستقبلوا اخر كانديدا لليوم مشروعه هو الريكوبيراسيون تاع لي ديشي فير. دونك باش يعمل لهم لي كومبوست يعمل لهم برشا حاجات. نستقبلوه tout de suite معنا امير شعيب. Bon, dans le cadre de notre futur projet intitulé Green Cycle, nous aurons à produire deux types de produits, la litière ou le compost. Dans un premier temps, on espère les segmentations. Fait la litière. On se focalisera exclusivement sur 516 éleveurs de bétail recensés dans le gouvernement de Sousse. Ils recherchent une litière, ce qu'ils attendent, une litière interne. Ils recherchent une litière à bon prix, une proximité, une possibilité de livraison, ainsi qu'une litière sans contaminants ou absorbante. Bon. بالنسبة للكompost, sur le marché du compost, on a deux types de procédures, deux types de marchés différents. On a le marché de volume, on a le marché de qualité. بالنسبة للتيب بالنسبة عندنا les agriculteurs biologiques, عندنا les paysagistes, les aménagements paysagers, عندنا les pépinières, عندنا les serres, عندنا le vente au détail. هذوما بالنسبة للفالور. بالنسبة للvolume, عندنا les agricultures bio, سواء grande culture, la fruitière, la plante à parfum, ou la sylviculture, l'horticulture. عندنا الغازون de golf معناتها لي golf وعندنا لي تيران سبورتيف معناتها اللي توا قاعدين موضة جديدة. وعندنا زاد الريستوراسيون دي سيت ديغرادي كي لي زونسيين كاريير ولي زونسيين مين معناها. وعندنا لومبريز دي روت وعندنا لي كوليكتيفيتي لي مونيسيباليتي. Les attentes du consommateur. بالنسبة لسوسة بالنسبة لولاية سوسة عندنا 65 hôtels عندنا deux terrains de golf. عندنا سوسة نتاع حمامات سود étant donné معناتها تبع الولاية. عندنا à peu près 150 000 maisons avec gazon. عندنا à peu près 15 terrains de foot privés معناها.
بالنسبة للciblage, dans un premier temps, nous ciblerons les éleveurs de volailles في الريجون de Sousse, vu le volume. À raison de 2 dinars le sac de 30 litres. Avec la date de production et la date d'arrivée à maturation. Les publicités les salons commerciaux, par exemple, Marad el Flaha, Marad les produits bio, Marad le recyclage. On a plus de temps. Je vais direct le positionnement. Les positionnements. Désolé. Désolé, خاطر دخلت برشا détails. Non, tu as détaillé là, c'est possible de faire un résumé de ce que tu as fait. C'est ce que j'ai essayé en 3 minutes, mais tu as largement dépassé les 3 minutes. Les matrafs, ils sont là pour vous comprendre, ils vous connaissent par cœur, les candidats alcool, donc ils vous comprennent. À la colle, bon, peut-être قاعدة البارتي الأخرانية ما زلت ما كملتهاش أمير. مش مشكل, j'imagine que les membres du jury. Positionnement, l'étude de prix. Voilà, donc. Le positionnement نتاعك كيكا باش تجي. On va lui faciliter. Tout était bon, c'est bien, vous avez bien présenté, mais seulement vous n'avez pas parlé du positionnement. Voilà, parce que vous n'avez pas de temps. باش تكمل positionnement. كملنا جاوبني donc. Voilà, le positionnement. Le positionnement, en 2 mots, بالنسبة للتيار, on compte se positionner en premier degré, vu que ما حتى حد يخدم فيها en ce moment. بالنسبة للكompost, فما déjà العباد مستانسة بالكompost chimique والexport. Pour un premier temps, on se positionner معناها حتى نعرفوا روحنا pendant les 2-3 premières années معناها. ومن بعد on sera propos de تربي les premiers. في الاسبوع هذايا كنتوا تستناو اكيد في اخر البرايم انه يكون فما نوميناسيون لي 3 نوميني كيما العاده اللي باش يخرجوا منهم زوز وواحد منهم باش يمنعوا الببليك بالفوت. المره هذه على غالب malheureusement on va dire grâce à 2 candidats اللي وحدهم اختاروا باش يغادروا مسابقه عندي فكره لاسباب تخصهم كسواء بالعمل ولا بالعائله ولا حاجات شخصيه. malheureusement اللي خرجوا من المسابقه باش نسميهم اللي هما هيفا شعار وايضا ماهر تريمش اللي قرروا انهم ينسحبوا وحدهم من المسابقه. باش نجموا نحن نكملوا بطبيعه الحال ونتمنوا لهم بن شانس بالطبيعه. الجمعه هذيا اكسبسيونيلمون مش باش يكون فما فوت للي كانديدا، لي كانديدا الكل متعدين اوتوماتيكمون للمرحله القادمه لانه فما زوز ديجا غادروا المسابقه. نحن ان شاء الله باش نتقابلوا معكم الاسبوع الجاي كيف العاده في نفس التوقيت في عندي فكره. ما تنساوش انكم تنجموا تساندوا المتابعين نتاعنا الكل وديما تشوفوا لي برايم ولي فيديو على السيت عندي فكره بوانتيان. تنجموا زاد تسمعونا على اكسبريس اف ام في عندي فكره البرنامج متابعه المشاريع اللي يجيكم بالاشتراك مع تونيزي تيليكوم انتربريز كل نهار سبت من 10 لل 11:30 نتاع الصباح على اكسبريس اف ام. انا ان شاء الله نتقابل معكم الجمعه الجايه في نفس التوقيت. ما بقى لي كان نقول لكم في الامان وبسلامه.